قاعد من كام يوم بيقول والله انا لسه خارج من المقابر حالا، كنا بندفن واحد ماشي، وبعدين بيقول له اخت صممت ان هي تدخل عند المقابر وتقف على قبر اخيها واحنا بندفنه. حاولنا معاها يا ست ما ينفعش، يا ست ما ينفعش تقفوا كده. قالت لا هخش. بقول لك عملنا معاها جميع المحاولات، قالت لازم ادخل. دخلت. بيقول بعد ما انتهينا من دفنه وقبل ان ندعو له، تخيل بالله عليك المشهد، قبل ما ندعي له وقفت على قبر اخيها ونادت باعلى صوتها وقالت يا رب ان هذا اخي قد ظلمني ظلما ولن اسامحه، فاللهم انتقم منه الان وهو بين يديك، فاللهم انتقم منه الان وهو بين يديك. ليه؟ اكل حقها. هتعمل ايه؟ مش تقدر تعمل حاجه. ده اختي يا شيخ، هتسامحني، صدقني هتسامحني. ده اختي دي بتحبني، ده اختي دي بتخاف عليا. والله ما هتسامحك، والله ما هتسامحك، ولا بقسم لك بالله. انت عارف يوم القيامه الله عز وجل ماذا يقول؟ قول معايا انت بقى بالله عليك. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من ايه؟ انت اللي قلت مش انا. شوف ربنا يقول لك ايه؟ يوم يفر المرء من اخيه وامه وابيه وصاحبته يعني زوجته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. يقول الصحابة في تفسير هذه الآيات يتمنى كل عبد من العباد أن يكون له مظلمة عند أقرب الناس إليه في يوم القيامة حتى ولو كانت من عند أمه أو أبيه. يقول لك تيجي يوم القيامة تتمنى إن أبوك يكون ظلمك وأمك تكون ظلمتك علشان تاخد حقك منهم يوم القيامة، وتيجي تقول له أختي هتسامحني؟ ده أنت كده بتحلم. سامحني في اللفظ. يبقى أعمل إيه يا شيخ؟ أنت ظلمت في الدنيا ولسه ربنا مديك صحة وعافية وعايش رد المظالم إلى أصحابها. ادي أختك حقها وادي أخوك حقه وخلوهم يسامحوك علشان ربنا يسامحك، علشان لما تيجي بين ايد ربنا سبحانه وتعالى هيقول لك يوم لا ينفع مال ولا بنون، يعني ولا دنيا نفعة ولا مال نافع ولا أولاد نافعين ولا بيت نافع ولا عقار نافع ولا غيط نافع. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحه وفي احسن حال. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم ارحم امي وارحم ابويا واجمع ما بينهم واسكنهم الفردوس الاعلى. هنا بقى يا حبايب قلبي هنعمل مع بعض روتين جامد، وهنعمل مع بعض باذن الله بسله. انا حبيت اعمل بسله للعيال لان البسله دي فيها فيتامين، وحبيت ادخلهم. انا بحب اعمل جنب الفراخ دايما خضار. كانت ماما الله يرحمها، الله يرحمك يا امي، كانت دايما تعمل لنا جنب الاكل خضار، يا ملوخيه يا بطاطس يا بسله يا مش عارف ايه. جنب اي لحمه او فراخ لازم يبقى فيه طبيخ. الطبيخ ده مغذي يا جماعه وحلو جدا جدا، يعني عارفه لو كل عيل من عيالي اخده معلقه انا ببقى فرحانه. بس كده يا حبايبي زي ما انتم شايفين، معلش انا بفصل كتير وبشغل. بصوا حبايب قلبي، عايزه اقول لكم تبشروا بالخير تجدوه، كتروا من الاستغفار وصلوا على النبي كتير، صلوا على النبي كتير، صلوا على النبي كتير، ولحوا على ربنا في الدعاء، لحوا على ربنا في الدعاء. وبصي طول ما ربنا موجود ربنا سند وعون ليكي. قولي يا رب انا عايزه يعني مثلا لو انت عايزه شقه مثلا، قولي يا رب صلوا على النبي كتير، استغفروا ربنا كتير، قولي يا رب يا رزاق ارزقني، يا رب يا كريم اكرمني، يا رب سد ديني، يا رب ارزقني بسكن يكون ستر ليا ولاولادي، يا رب
والله العظيم انا ما كانش معايا فلوس خالص غير مبلغ يعني حاجه بسيطه خالص، وتمنيت ان انا اقعد في شقه وربنا حقق امنيتي. وبرضو بعد ربنا برضو الفضل يرجع لاخواتي وقفوا جنبي. صدقوني والله العظيم يا جماعه مش صعب، والله مش صعب، والله العظيم مش صعب. اتبشري بالخير تجديه. دايما قولي يا رب ارزقني، يا رب اكرمني، يا رب سد ديني، يا رب وسع عليا، يا رب ابعد عني النفوس المريضة، يا رب ابعد عني العيون الوحشة، يا رب زود خيري، يا رب اكرمني خير. والله العظيم يا جماعة انا جوزي ده كان شغال شغلانة بسيطة جدا وكان متبهدل جدا جدا جدا، بس ربنا لما بيريد الخير لحد. وكنت قاعدة في شقة محذوفة خالص، والله العظيم في اخر شارع السلام خالص، والله انا كنت في اخر شارع السلام خالص. ربنا عوض عليا، رزقني بمكان ملك في شارع عمومي، والله ما احلم اقعد فيه، والله العظيم ما كنت احلم اقعد في مكان زي ده، بس عشان كنت دايما ادعي، كنت دايما اقول يا رب عوضني، يا رب عوضي عندك، يا رب رزقي عندك، يا رب عوض عيالي عندك، استودعتك عيالي واستودعتك جوزي واستودعتك مالي، يا رب انت العوض، عوضني يا رب انت. انا راضيه بعوضك يا رب، انا راضيه بعوضك يا رب. مش قلت لكم كل فيديو باجي اسجله لكم كل فيديو باجي اسجله لكم لازم حد يعدي من الناس، ربنا يرزق الجميع يا رب ويوسع ارزاق الجميع يا رب، عشان احنا في شارع عمومي كله بيعدي بقى، هم بياخدوا الشوارع كده كلها، حتى بيعدوا من الشوارع اللي ورانا واللي قدامنا وكده. بصوا حبايب قلبي، عايزه اقول لكم تبشروا بالخير تجدوه، والله العظيم والله العظيم ربنا رب خير ما بيجيبش الا الخير، وربنا عوضه قريب ليكي، صدقيني والله العظيم صدقيني، لما ربنا يريد لك الخير هتلاقيه جاي. بصي هتلاقي اي سبب، والله العظيم هتلاقي اي سبب. وتنسيش تصلي على النبي وتشتركي معايا في القناه، انا اختك وان شاء الله مش هكبر الا بيكي. وشكرا للناس اللي دعت لي، وشكرا للناس اللي اشتركت عندي، ربنا يوسع رزقنا يا رب ويكرمنا جميعا. وان شاء الله ان شاء الله يكون فيديو خفيف عليكم ويكون فيديو حلو وتحبوه. بصوا حبايب قلبي والله العظيم زي ما بقول لكم الخير جاي لكم، مش هتعرفي هو جاي لك منين، فانتي تبشري بالخير دايما، واهم حاجه ما تظلميش حد، ما تجيش على حد، وربنا والله العظيم عوضه قريب. وعايزه اقول لكم اقرب بشاره، شوفوا احنا وصلنا لفين. احنا لو كنا ظالمين حد عمر ربنا ما كان عوض علينا، كان زماننا ساكنين، وكان زمان جوزي ده بتاع خردة، ولا كان زمانه بقى شغال على توك توك، ولا متبهدل، ولا اي حاجه. لكن احنا ما ظلمناش حد، ربنا عوض علينا، وعوض ربنا كان جميل علينا. الف حمد وشكر ليك يا رب، الف حمد وشكر ليك يا رب. فهنا بقى كنت عايزه اشرب كوبايه قهوه وحلنا بشويه ترايفل من عند الصعيدي، احلى ترايفل اكلته في حياتي من عند الصعيدي، جميل وفظيع. وما تنسيش تعملي لايك وتشتركي معايا في القناه، مش هكبر الا بيك.